وكنت نشوفها غير في ال télé سامي، نشوفها يتريني بهم. هاني كنت عندك في الحانوت تاع رشيد عنده هنا. الله يبارك، الله يبارك. ما شاء الله. عز وجل، بفضل الله عز وجل. ربي يحفظك. امين ان شاء الله. راك واجد شويه، دوك نبداو دروك. راه جاي طريق راه. ما كاش راهو شاحن. نبدا، يلا. يلا l'équipe، دوك نديروا له nécessaire ونتهلاو فيك. اسامه، صدقني انت كي تكبر تولي coach تاع sport. يلا تفضلوا. ان شاء الله. ايش تقول؟ الله يبارك. الله يبارك. وانا غير هاك، انا غير وانا نتفرج فيك، انت راك تخدم، راك تخدم. ما شاء الله، ما شاء الله. ما شاء الله، لا لا يلا. لا. عجبتك ولا لا؟ ما شاء الله. ما شاء الله. يا اسامه. صحيح. ريحت شويه؟ صحيح. يلا تفضل. Alors هنا راح نديروا له le test InBody. Voilà، nice، très bien. هكذا شوف الطول. Donc اسامه اليوم راهو il est à 154,1 ملم. دوك نشوفوا الطول ديالك، طلع لهنا، شوفوا le poids تاعو. ما شاء الله، ما شاء الله. هذه غادي تهودك، تشوف شحال راهي. Alors سفيان، هنا حنا نحسبوا له كاع les pourcentages ديالو. Donc هذا c'est le InBody اللي نخدموا به حنا باش نقدروا نديروا له كاع les programmes ديالو. Une fois يخرجوا لي les résultats كاعيتك على حساب كاع واش راهو يصرا. شوف هنا بدا يحسب لنا، راح نعطي له انا après ندير له le régime ديالو وندير له l'activité physique. Alors اسامه، هادو هما les résultats تاعك. دوك نفهمك فيهم، تفهمهم bien باش تعرف كيفاش واش راح تبدل في الجسم ديالك. صحيح. C'est bon، البس صباطك ونتكلوا على ربي ان شاء الله. واحد، زوج، ثلاثة. الله يبارك، ما شاء الله، ما شاء الله. هو عنده potentiel شباب بزاف، صدقوني. خلاص، شوف ما ولاش athlète ما راناش هنا pour rien. ما شاء الله. Alors l'équipe، c'est bon، ballon تاع ريكبي داه parce que ربحني sincèrement، وانا حبيت نزيد نهديلو هاد الكاسكيطه وهاد التيشيرت تاعنا تاع SLS باش راح يبدا بهم l'entraînement ان شاء الله. باذن الله ان شاء الله راح يتبدل. Donc اسامه، هاك تفضل. صحيت شيخ. هذا من عندنا. صحيح. وباذن الله غدوه ان شاء الله راح يبدا ان شاء الله ال programme.